اقوى شيء. انت الحبيب الروح، انت الحبيبي. الله. يا تجرحني وتقول لي ايش بيك حبيبي. الله. منيتك مثل الناس، منيتك انت. الله. انت العز القلب هو، بس ما القي مثلك انت. الله. واحدة مال صديق، مال صداقتنا. السلام عليكم ابوي. مال صداقتنا. والله والله. مهدي. قال ليش ما ميثم يجي؟ واحدة لصداقتنا. صديق العمر هواي، صديق العمر. إيه. منيتك مثل الناس، ما القي مثلك عمر. لا راح اموت حيله، لا الصديق، لا الصديق راح تشوف عليك وعلى اهلك، لا الصديق راح اموت. انا لا راح اموت عرفت. حيل اخوك. انا لاخوك راح اموت وحده. ما كانت شو يقول لك؟ ايه لا شت. لا يا اخوي، انا عارف شنو معناتها هذا. خلي يولي تهبط هسه، بس خلينا نخلص والله قوم اطيح حظك. رحومي. اخوي. رحومي غالي علي هواي، غالي علي. الله. رحومي مثل الناس، ما القي مثل رحومي. الله الله.